السلام عليكم أبنائي الطلاب الأعزاء. درسنا لهذا اليوم هو رسم المنظور الآيزومتري، وهو على شكل الذي أمامكم. وبعد الانتهاء من رسم المنظور سوف نضع الأبعاد كاملة على الشكل. تعودنا أو تعلمنا في الدرس السابق أنه نبدأ من نقطة معينة لتكون نقطة البداية. نقطة البداية لهذا الدرس سوف تكون بملتقى خط الأمامي مع العرض الجانبي، وهي النقطة A. الأبعاد التي لدينا في هذا المنظور هو طول الأمامي 60 مليمتر، وعرض الجانبي 40 مليمتر، والارتفاع الكلي 50 مليمتر. سوف نبدأ برسم الثلاثة أبعاد 60 والأربعين والخمسين. هنا قد تختلف النقطة. تعلمنا في الدرس السابق أنه بدأنا من نقطة A برسم الارتفاع. هنا سوف نبدأ من نقطة نهاية المسقط الأمامي، سنلاحظ ذلك أثناء الرسم. نبدأ رسم المنظور سوية. لنتابع ذلك. نأخذ نقطة على اللوح لتكون هذه النقطة، ونرسم بجهة اليمين خط مائل بطول 60 مليمتر. كما تعلمنا نضع مثلث زاوية 30 على المسطرة، والمسطرة منطبقة من مسندها على اللوح، ثم نضع المثلث لينطبق على المسطرة، ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. نسحب أول خط إلى النقطة، ونقلب المثلث لنرسم خط آخر يلتقي مع الخط الأول في النقطة بطول 40 مليمتر. انتهينا من رسم الخط الأول والخط الثاني. نحدد أطوال الخطوط. الخط هذا 60، والخط هذا 40. نأتي الآن لنرسم من نهاية خط 60 عمودا بطول 50 مليمتر.
رسمنا خط بطول 50 مليمتر. نرجع للرسم. الخط اللي يبدأ من النقطة A، العمود الذي يبدأ من النقطة A ارتفاعه 20. نرسم خط من النقطة A بارتفاع 20 وبالجهة الأخرى أيضا خط بارتفاع 20. إذن نبدأ من النقطة A ونرسم عمود بارتفاع 20 مليمتر، وعمود آخر بالجهة الأخرى أيضا بارتفاع 20 مليمتر. أصبح لدينا بهذا الشكل. طيب، من العمود الأول نأخذ خط بطول 35. 35 هذه هي نتيجة طرح 25 من 60. ظهر عندنا طول هذا الضلع ب35. هسه نرسم خط بطول 35 من نهاية العمود الأول والعمود الثاني. نكمل الوجه الجانبي. نربط النقطتين بخط نعود إلى الشكل. من نهاية الخط، من نهاية العمود 50، نرسم خط موازي للخطوط السفلى بطول 25 مليمتر. نربط هذا الخط مع الخط الأسفل بعمود بطول 30 مليمتر. أصبح لدينا هذا الشكل. تبقى لدينا أنه ربط هاي النقطة بهذا الخط نمد خطوط باتجاه اليسار بطول 40 من النقطة هذا الخط الأول. عندنا الخط الثاني أيضا بطول 40.
الخط الثالث أيضا بطول 40. انتهينا من الخطوط التي باتجاه اليسار. سوف نوصل هذه النقطة بهذه النقطة أيضا، وهذه النقطة بخطوط موازية ونرسم العمود النهائي الرابط بين نقطتين العليا والوسطى. انتهينا من رسم الشكل. نمسح الخطوط الزائدة إن وجدت، لم يتبقى لدينا سوى وضع الأبعاد على الشكل لنكون قد انتهينا من رسم هذا المنظور الآيزومتري. لو نلاحظ الشكل في الصورة، كيفية وضع الأبعاد. الأبعاد توضع باتجاه عقارب الساعة فوق الخط، فوق خط البعد. خط البعد يحدد بخطين وبين هذين الخطين يوضع خط البعد ينتهي رأس كل من هذا الخط بسهم، ويوضع البعد فوق الخط بالمنتصف. بالاتجاه الآخر يوضع البعد فوق الخط أيضا بالمنتصف، لكن ليس بالداخل في الخارج. قلنا حركة الأبعاد تكون بعكس عقارب الساعة، يعني هذه الأبعاد موجودة في الداخل. عندما تدور بهذا الشكل تصبح الأبعاد إلى الخارج. واضحة الفكرة؟ هسه راح نرجع نطبقها على الرسم. ملاحظة: خطوط التي تحدد البداية والنهاية لا تكون ملتصقة بالشكل، تبعد عن الشكل مسافة 2 ملم، ويكون طول الخط 10 ملم. تبعد عن حافة الشكل 2 ملم، ويكون طول الخط 10 ملم. نبدأ من نقطة A، نضع خط بطول 10 ملم ويبعد عن حافة النقطة A
ب2 ملم. ونفس الشيء بالنسبة للخطوط الأخرى. حطينا الأبعاد، الطول والعرض. هسه نجي إلى الارتفاع. أيضا نبعد عن الحافة 2 ملم، وطول الخط 10 ملم، ونصعد للأعلى لنضع خط أيضا. الآن راح نحط خط البعد. قلنا خط البعد يكون ملامس من بداية الخط إلى نهاية خط التحديد. نهاية هذا الخط، خط البعد، يكون على شكل سهم من الأعلى وسهم من أسفل الخط. راح نحط البعد في المنتصف بالشكل هذا. نجي نفس الطريقة نثبت أبعاد الطول والعرض. أيضا راح نرسم في النهاية السهم، ونحط البعد في المنتصف. ونفس الطريقة نرسم خط آخر يلتقي مع الخط الأول في نفس النقطة. أيضا نشكل سهم، ونحط البعد. انتهينا من الأبعاد الثلاثة. تبقى عندنا الأبعاد الجانبية الأخرى. راح نجي نمد لها خطوطها حتى نكتبها. هنا نحاول بأي شكل أن نكون دقيقين بوضع البعد، لأن وضع البعد مهم جدا للشخص اللي راح يقرأ لوحتنا ويحط لنا
القياس أو التقييم عليها. نفس الشيء بالنسبة للشكل من الأعلى، أيضا عندنا قياس راح نثبته على الشكل. راح نجي بواسطة المثلث. ملاحظة يعني تشوفون الرسم بالمثلث والمسطرة أسهل وأضبط مما أستخدم فقط المسطرة. أكثر الطلاب يحرك المسطرة على اللوح، وهذا خطأ، لأن قد لا تكون زوايا اللوح كلها مضبوطة، أو قد لا تكون المسطرة مضبوطة، فحركة المسطرة على اللوح يعني باتجاهات الثلاث للوح بالأعلى والأسفل خطأ يؤدي إلى رسم خاطئ. أما عندما نضبط المسطرة اتجاه اليسار ونضبط الورقة بموجب المسطرة على اللوح ونستخدم المثلث مع المسطرة، نلاحظ أنه كون لنا زاوية قائمة مع الورقة. إذن رسمنا كله راح يكون قائم بشكل مضبوط، أي خطأ ما راح يكون به. نرسم مثلثات على نهاية الخط ونكتب القياس قلنا في الأعلى، وهنا أيضا نفس الشيء بالنسبة للشكل. وبهذا نكون قد انتهينا من رسم المنظور ووضع الأبعاد عليه. أي ملاحظة أخرى أو أي استفسار آخر أو أي سؤال عندكم أو أي شيء لم تفهموا صعب فهمه عليكم، يمكنكم إعادة الرسم مرتين 3 4 لغرض استيعاب الموضوع. ويمكنكم أيضا في حال استعصت عليكم مسألة فهم أي جزء من أجزاء الرسم الاتصال على الجروب، وإحنا مستعدين للجواب بأي سؤال ممكن. أتمنى لكم الموفقية والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.